بالنسبة لي بويسونس calculer les puissances suivantes. Calculer les puissances suivantes. غادي نبداو l'exercice 1. قلنا 4 exercice 1 4 أس 3 هي 4 في 4 في 4 4 في 4 16 في 4 4 في 6 24 4 64 ناقص جوج أس 7 قلنا هي ناقص جوج في ناقص جوج في ناقص جوج في ناقص جوج ياك 1 2 3 4 5 6 7 غادي نديرو ناقص جوج في ناقص جوج غتعطينا 4 في ناقص جوج في ناقص جوج غتعطينا 4 ناقص جوج في ناقص جوج غتعطينا 4 في ناقص جوج. إذا 4 في 4 16 في 4 64 ياك 4 في 4 16 في 4 64 في ناقص جوج. إذا هذا جوج عددين مختلفين الإشارة يعطينا ناقص 64 هي 128 ناقص 128 ناقص 1 أس 6 ناقص 1 أس 6 هي ناقص 1 في ناقص 1 6 المرات هي 1 لأن غيعطينا ناقص 6 المرات 10 أس 5 هي 10 و5 الأصفار يعني 100,000 ناقص 4 أس 3 هي ناقص 4 في ناقص 4 في ناقص 4 غادي نحسبو غيعطينا عدد سالب. exprimé sous forme d'un puissance. هنا l'exercice هاد l'exercice وهاد السؤال مثلا 100 هي 10 أس جوج 64 هي 8 أس جوج ناقص 27 هي ناقص 3 أس 3 غادي نديرو مثلا غنديرو ناقص 3 ناقص 27 هي ناقص 3 في ناقص 3 هذه هي 9 في ناقص 3 ناقص 3 في ناقص 3 في ناقص 3 هي ناقص 3 أس 3 مثلا 8 غادي نكتبوها 4 في جوج 4 في جوج غادي نكتبوها جوج في جوج في جوج هي جوج أس 3 81 مثلا غادي نكتبوها هي 9 في 9 ياك ممكن نكتبوها 9 أس 2 وهاد 9 في 9 غنكتبوها 3 في 3 وهاد 9 في 9 غنكتبوها هاد 9 غنكتبوها 3 في 3 يعني 3 أس 4. بالنسبة لl'exercice 2 في les puissances l'exercice 2 compléter le tableau suivant la puissance sans signe 9 أس 8 sans signe bien sûr يكون بوزيتيف لأن هذا بوزيتيف ناقص 6 أس 4 كنشوفو ناقص 6 نيجاتيف و 4 بير إذن هذا غيكون بوزيتيف ناقص 3 أس 7 غيكون هذا نيجاتيف و ليكسبوزون امبير يعني غيكون عندو ناقص ناقص 4 أس جوج واخا لاباز نيجاتيف وهذا أس جوج لأن هاد الناقص هذا مشدوش هاد أس جوج يعني هاد الناقص بوحدو يعني ناقص لأن هذا إذا بغيت نحسب الناقص 4 أس جوج غتعطيني ناقص 4 في 4 هي ناقص 16 لأن مكاينش داخل الأقواس. هاد الناقص ناقص 6 أس 8 انتبه معايا مثلا ناقص هاد الناقص 6 أس 8 بوحدها داخل الأقواس
بما أن هذا نيجاتيف وهذا بيغ، يعني هذا بوزيتيف، مع هذا الناقص غيكون ناقص. ناقص 9، هذا الناقص 12 أس 9 بين قوسين، يعني هذا الناقص 12 أس 9 بين قوسين، هذا لاباز نيجاتيف و ليكسبوزون امبير، ألوغ هذا عندو ناقص، مع هاد الناقص هذا هي زائد، لأن هذا بوحدو عندو ناقص، و ملي تنديرو هاد الناقص ناقص هي زائد. بالنسبة هادشي بالنسبة لسين لو سين. بالنسبة للإكزارسيس 3، écrire sous forme d'un exposant d'un puissance 10 أس 5 10 أس 4. عندنا ميم باز ملي تيكون عندنا أ أس إن في أ أس إم، القاعدة هي أ أس إن زائد إم. هذا 10 أس 5 في 10 أس 4 هي 10 أس 5 زائد 4 تساوي 10 أس 9. نفس الشيء 2 أس 8 في 2 أس 7، تنحتفظو بلا باز و تنجمعو لي زيكسبوزون، هي 2 أس 15. نفس الشيء 3 أس 9، 3 أس 4 في 3 أس 5 في 3 أس 2. لاحظتو معايا عندي الضرب، يعني 3 أس 4 زائد 5 زائد 2 تساوي 3 أس 9 زائد 2 أس 11. بالنسبة لهادي عندي ميم باز أ أس إن على أ أس إم كتعطينا أ أس إن ناقص إم. إذن هادي 3 أس 15 على 3 أس 5 هي 3 أس 15 ناقص 5 هي 3 أس 10. تنطبق القاعدة. بالنسبة لهادي عندنا نفس ليكسبوزون، نفس ليكسبوزون ياك. بالنسبة لهادي نفس ليكسبوزون عندنا دو باز ديفيرونت، يعني ناقص 12 أس 3 على 6 أس 3. هنا غادي نطبقو هادي أ أس إن على بي أس إن تساوي أ على بي أس إن. صافي، يعني هادي غتعطينا ناقص 12 على 6 أس 3. ناقص 12 على 6 أس 3 هي ناقص 2 أس 3، وناقص 2 أس 3 هي ناقص 8. بالنسبة لهاد 6 أس 5 لكل أس 3 في 6 أس 2، هنا غادي نطبق القاعدة ديال أ أس إن أس إم تساوي أ أس إن في إم. صافي، يعني هادي تساوي 6 أس 5 في 3 في 6 أس 2. هادي 6 أس 15 في 6 أس 2. غادي نطبق عاود القاعدة ديال أ أس إن في أ أس إم، هي أ أس إن زائد إم تساوي 6 أس 15 زائد 2 تساوي 6 أس 17. بالنسبة لهادي مثلا 9 أس 3 لكل أس 2 في ناقص 3.2 لكل 6 تساوي، هادي غادي نطبقو ديك القاعدة اللي قلتلكم أ أس إن لكل أس إم تساوي أ أس إن في إم، يعني هادي 9 أس 3 في 2 في
ناقص 3 أس 6. هادي 9 أس 6 في ناقص 3 أس 6. ودابا لقيت دو فاز فاصلة جوج، دو فاز ديفيرونت أو ميم إكسبوزون. غادي نطبق أ أس إن في بي أس إن تساوي أ بي أس إن، يعني 9 في ناقص 3.2 لكل أس 6. 9 تعطينا 9 في ناقص 3.2 لكل أس 6. وغادي نحسبو هذا الريزولتا ونلقاو النتيجة. بالنسبة لهذا نفس الطريقة ديال هذا راه خدمنا به هذا تقريبا. غادي نخدمو ماشي مشكل. 16 أس 6 على 2 أس 6 في 8 أس 4. غادي نطبق القاعدة الأولى هنا، هي أ أس إن على بي أس إن هي 16 على 2 لكل أس 6 في 8 أس 4 تساوي، هادي راه 8 أس 6 في 8 أس 4، إذا تساوي 8 أس 6 زائد 4. بالنسبة لإكزارسيس 4 في لي بويسونس غادي نخدموه في الطابلو. كومبليتي لو طابلو ci-dessous en exprimant les résultats en écriture décimale. يعني هذا جوج، هذا إن، جوج أس إن ناقص جوج أس إن ناقص جوج أس إن، يعني جوج أس صفر واحد، جوج أس واحد جوج، جوج أس جوج ربعة، جوج أس 3 8، جوج أس 4 16، جوج أس 5 بحال إلا قلتي 16 في جوج 32، ناقص جوج أس إن أونتخ بارونتيز، ناقص جوج أس إن أس صفر هو واحد، ناقص جوج أس واحد هو ناقص جوج، ناقص جوج أس جوج هو ربعة، ناقص جوج أس 3 هو ناقص 8، ناقص جوج أس 4 16، ناقص جوج أس 5 ناقص 32. لاحظوا معايا هنا فاش تيكون نومبر امبير تتكون الريزولتا ناقص، فاش تيكون نومبر بير بحال صفر تيكون الريزولتا زائد جوج زائد 4 زائد 16. ناقص جوج أس إن، ناقص جوج أس إن هي ناقص واحد، ناقص جوج أس واحد هي ناقص جوج، لأن ناقص مشدوش هاد إن، هذا إن كاين غير على إن على جوج، ناقص بوحدو، ناقص 4 ناقص 8 ناقص 16 هنا ناقص 32. L'exercice 5 désigne un nombre relatif, simplifiez l'écriture suivant. A désigne un nombre، يعني A est un nombre relatif. بسط هذه الأعداد، مثلا A فوا 3A، مثلا exercice 5 A فوا 3A. كنلاحظوا أن الضرب تبادلي بحال 5 في جوج في 3 تساوي 3 في 5 في جوج تساوي جوج في 5 في 3. واخا نغير واخا نشونجي لي بلاص ديال لي نومبر النتيجة مكتغيرش، يعني ممكن نغير هادي لهنا، نسبق 3 في أ في أ، أ في أ هي أ أس 2، يعني غتعطينا 3 أ أس 2. هذا أ في 3A 3A، أ في 3A في أ، نفس الشيء غادي ندير هي 3A في أ في أ، هذه هي 3A أس 3 صافي، 3A في 3A. غادي نعاود هذا أ في 3A في أ هي 3A في أ في أ، هذه هي أ أس 3، إذا 3A أس 3.
بالنسبة لثلاثة في ثلاثة ثلاثة في ثلاثة هي ثلاثة أس اثنان، صافي، هي تسعود لأن ثلاثة أس اثنان أس اثنان. هادي جوج أس اثنان في ستة خمسة في أس خمسة، جوج أس اثنان في ستة أس خمسة تساوي هادي جوج في ستة في أس اثنان في أس خمسة. إذا جوج في ستة هي اثناش في أس اثنان في أس خمسة هي أس جوج زائد خمسة، إذا هي اثناش في أس سبعة، لأن غادي نجمع الأسين. صافي، بحال هاكا غادي تخدمو هادو إكخيغ لي زيكسبرسيون سون بارونتيز، يعني غادي نكتبو هادو بلا لي بارونتيز. مثلا هادا سبعة أس اثنان هي سبعة أس اثنان، سبعة أس اثنان أس اثنان هي تسعة وربعين صافي. بالنسبة للعدد الثاني ناقص جوج أس كاطخ، كنلاحظو هاد الناقص راه عليه حتى هو ربعة، اللي ربعة امبير دونك ممكن نحيدوه، يعني غتولي جوج أس ربعة، تيولي جوج أس ربعة أس ربعة، يعني جوج أس ربعة هي ستاش أس ربعة. إذا حيدنا لي بارونتيز. بالنسبة للعدد الأخير ناقص ثلاثة أس ثلاثة، إذا هذا عليه ثلاثة وهذا امبير، يعني غيبقى ناقص، وغنديرو ثلاثة أس ثلاثة أس ثلاثة تساوي ناقص ثلاثة أس ثلاثة هي سبعة وعشرين أس ثلاثة. إذا كوم سا on a terminé.